مرحبا بكم في قناة شهوات إيمان. اليوم فيديو جديد وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم دي كاب كيك بالشوكولات، كيجيو خفاف طالعين اقتصاديين ولذاذ بزاف. الا جربتوهم غادي يوليو هما المعتمدين عندكم، غادي يعجبوكم ويعجبوا وليداتكم. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو بالمقادير. هنايا عندي 3 البيضات صغيورين. الا كان عندكم البيض كبير غادي تستعملوا غير 2 بيضات كبار. عندي هنايا كاس عامر ديال السكر سنيده. عندي هنايا نص كاس ديال النشا. الا ما كانتش متوفره عندكم ممكن تستعملوا الكميه كلها ديال الدقيق. عندي هنايا كاس لاروب ديال الزيت النباتيه. عندي هنايا واحد ياغورت طبيعي، ممكن تستعملوا ديال الفاني ولا اللي موجود. 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر. عندي هنايا واحد شاصيه ديال الخميره الكيماويه من فئه 8 غرام. عندي هنايا واحد نص معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان اللي غادي ندوبها في قليل من الماء. الا ما بغيتوش القهوه ممكن تستغناو عليها حتى هي، ولكن هي كتزيد كتعطينا داك الذوق ديال الشوكولات، كيبان مزيان داك الشوكولات وكيتواتى القهوه مزيان مع الشوكولات. بالنسبه للدقيق غادي يكون عندنا الدقيق حسب الحاجه، على حسب البيض، الحجم ديال البيض اللي عندكم، وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق اللي كتستعملوا. هنايا انا حطيت كاس وواحد شويه حتى غادي نشوف شحال غادي نستعمل وشحال غادي تدخل ليا العجينه. عندي هنايا القليل من حبيبات الشوكولات للتزيين من الفوق، حتى هي اختياريه، ممكن تستعملوها وممكن تستغناو عليها. اول حاجه غادي نديرها هي غادي ناخذ هذيك نص معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان وغادي ندوبها في الماء ونحطها على جنب. درت هنايا ديك 3 البيضات، غادي نزيد عليهم الكاس ديال السكر وغادي نخلط غير بالضراب اليدوي حتى غادي يندمجوا لينا مزيان. ويذوب لينا السكر. من بعد ما اندمج لينا البيض مزيان هو والسكر غادي نبدا كنزيد الزيت شويه بشويه وانا كنحرك حتى غادي نسالي الكاس كامل. دابا غادي نزيد الياغورت الطبيعي، غادي نحرك حتى غادي ندمجوا دوك العناصر كاملين. دابا غادي نبقى نزيد من بعد ما ندمجوا كلشي، غادي نزيد داك نصف كاس ديال النشا اللي قلت لكم ممكن ما تستعملوش، نديروا الكميه كلها ديال الدقيق، الكاكاو المر 2 معالق كبار والخميره الكيماويه. غادي نحرك الكل. الكاكاو ولا بد بانكم تغربلوه لانه كيتكور بحال هكا، كيكون مكور. غادي نخلط هاد المكونات كاملين. غادي نزيد هذيك القهوه سريعه الذوبان، كنت غادي ننساها، يذوبتها في شويه الماء. غادي نحرك. دابا غادي نبدا نزيد الدقيق شويه بشويه. غادي ندير نص داك الكاس ونحرك ونشوف. غادي نزيد، كملت الكاس كامل.
غادي تخصنيه شي معلقه على داك الكاس. وكيبقى ديما كميه ديال الدقيق على حسب الحجم ديال البيض اللي مستعملين وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق اللي كنتوما كتستعملوا. دابا اصبح عندي الخليط جاهز، ها هو على هذا الشكل. ما كيكونش خفيف بزاف وما يكونش ثقيل، باش غادي يجيونا الكيكات ديالنا هشاش وزوينين. دابا غادي ناخذ هادوك لي مول ديال لي كاب كيك، حطيت عليهم هاد الكويرطات هادو وغادي نبدا كنعمر. ما غاديش نعمروهم حتى الفوق باش ما يفيضوش لينا في الفران. ناخذ نعمر بواحد المعلقه على هذا الشكل. هي بشويه بشويه حتى نعمروهم. وغادي نوريكم القياس اللي كنديرو في كل وحده. ديما كنخليو ليهم المكان فين غادي ينتفخوا على هذا القياس. وغادي نبقى بهذه العمليه حتى غادي نسالي العجين ديالي كامل. من بعد ما عمرت هادوك لي كاب كيك كاملين، دابا غادي ندوز غادي نمسح هاد الجناب مزيان باش ما يتحرقوش ليا في الفران وتخسر ليا الطاوه وتعطي واحد الريحه ما زويناش كتعطي. غادي نقي الطاوه ديالي مزيان. من بعد ما نقيت الطاوه خرجوا ليا هنايا 12 وشرط ليا وحيده حتى غادي يطيبوا هادوك. وغادي نديرها، غادي ناخذ هذاك الشوكولاط حبيبات اللي كيبقى اختياري، غادي نديرو من الفوق. دابا انا راه سخنت الفران على 180 درجه، غادي ندخلهم للفران اللي مشعول من الفوق ومن التحت. غادي ياخذوا ليا تقريبا بين 20 و 25 دقيقه، وكيبقى على حسب الفران ديالكم. هي الكيك ديما ديال الشوكولات ولا الكاب كيك ديال الشوكولات ما خاصوش يطيب بزاف باش ما ينشفش لينا في الفران ويجينا ناشف. صافي دابا غادي ندخلهم للفران ونتلاقاو باش نوريكم النتيجه النهائيه ديالهم. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك. كيجي خفيف، كيجي رطب، كيجي غزال، شهوه منه، كيستحق التجربه. غادي نحل لكم وحده باش تشوفوها. شوفوا كي كيجي، غادي نقسمها. كيجي خفيف وكيجي اسفنجي وكيجي لذيذ بزاف. اللي عجباتو الوصفه ما ينساش يضغط على زر لايك، يشترك في القناه ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد مني. وشكرا على المشاهده، والى اللقاء في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.